Salut. On se retrouve une nouvelle vidéo, Lyoma, et ça sera à les sons. Tu nous expliques, Chouia? D'accord. On a بدينا les sons les stories. Ouais. Et apparemment, il y a eu une demande et على حسب إكرام واش قالت لي. Ouais, beaucoup de demandes. Beaucoup de demandes et donc les stories comme يروحوا comme le son il est pas bien des fois parce que Même كنحطهم على اون كنحطهم على اون كاين ما يعرفش يكليك يقولوا لي صحابي تكون واجده هكا في يوتيوب et tout. ما حبيتش نحكم لي ستوري نحطهم parce que la qualité elle n'est pas géniale. comme si tu es perfectionniste. Donc on a décidé donc d'un commun accord encore خدمة زيادة ديرها لإكرام bien sûr. Mais معليش avec plaisir si c'est votre demande. دونك اليوم راح نسيو نعملوا كاملوا تابلو اكرام تاع الحروف تاع لي سون ماشي حروف باسكو حنا قلنا كي نعودوا نهضروا على الكلام نقولوا اصوات بون جبت الجدول تاع الاصوات العربيه هكذا يعني يحب يقول اللغه تاعنا اللي نهضروها وفيها اصواتنا هي اللي راح دابور نعطيكم الجدول اللي راح نتبعوه وراح نخدموا عليه كاين ديجا اللي كانوا يتبعوني يعرفوا كومون كسا سباس Je vais l'inclure. Voilà, tu vas l'inclure Ntia? Oui. D'accord. J'aimerais bien qu'il le voit déjà bien avant. Bien sûr. Est-ce que je peux comment je peux faire? C'est toi qui fais le montage. Oui. مش عارفة. C'est أكيد ton أنت travail. تهدري بصح هما مش عارفة. Très bien. دوكا بتزوم عليه. Voilà. Maintenant أنا راح ندير لكم نقول لكم باللي العلماء تاع الصوت اللي يدرسوا الأصوات ستفوا الأصوات حسب كما يقولوا كما نشوفوهم عملنا من قدام وتمشي حتى للاخر للور وستفوهم على حسب الاعضاء تاعنا حاب يقول بلابيال الشفويه بعد فوزافي لي انتردونتال اللي مع بين السنين ومن بعد عندكم هنا سي لي بوين النقاط المخارج هنا وين كيف تخرج مخارج كاين مخارج وكاين صفات مخارج معناتها وين تخرج ما نعطيكمش دي تيرم تكنيك ما تخافوش نفهمكم نعطوا شويه كومون لي زيتيديون ونفهمكم ونسهل لكم باسكو هذا هو علم بصح انا نبسطوا باش الناس كامل تفهموا وما ندخلوش في المصطلحات اللي ما عندها حتى كيما يقولوا معنى بور لي مامون تسحق تفهم سي فري لازم تفهم براتيك سي سا ما دوفيز انا في هذه الفيديو دونك بعد عندكم انتردونتال حاب يقول السنين يدخلوا في الوسط بعد عندكم انتردونتال حاب يقول دونك كيما من بعد نكسبليكو اللسان باسكو انتردونتال اللسان دخل في الوسط بعد عندكم دونتال بعد عندكم سيفلونت سفيريا بالاتال الحنك لا فيلير من بعد عندكم فيلير دونك تو سكي كيما يقولوا حنايا لو كا هما ينطقوا من اللور كيما لو كا لو ا ما جبت والو كما نقولوا هذا دي فوا سي دي لا فيلير حلق من الاخر حلقيه حلقي نو ومن بعد عندك ايفولير كيما القا سي انكور ما عنديش لي تيرم ولا عرب ولا غير سمحوا لي ومن بعد عندي فوالا فارنجال هي الحنجوريه باغ كونط كيما ح ومن بعد عندي غلوتال سي توجور الحنجوره بون معليش ما نتبحروش بزاف هادو كاملين يتنطقوا منا مع الاخر داكور باغ كونط الصفات تاع الحروف حاب يقول هادو واش كنا نقولوا المخارج منين يتنطقوا كل وحده كيفاه باغ كونط عندكم الصفات تاعهم عندكم سوا اوكلوزيف معناتها حبسيه معناتها انفجاريه معناتها هو اون لو بلوك من بعد يخرج على مره وعلاش كنا نهضروا على لي زيكزارسيس تاع لو سوفل وعندنا تسريبيه فريكاتيف حاب يقول يخرجوا بالعقل الهواء نتحكموا فيه ولكن بالعقل كي نديروا دي فوا لي زيكزارسيس دو سوفل نقولوا توجور لي بارون على الاول نعملوا لو سوفل فور بصح دي فوا نديروا لو سوفل تاع بالعقل باغ ديري اون بوجي دير الشمعه وخلي الطفل ينسف عليها بلا عقل تروح وتجي باش نتحكموا في النفس دونك الصفات هادو هما عندك اوسي نازال غنيه بيان سور وعندك بيان سور وين سي دي كيما يقولوا حنايا في بعض الاحيان سي دي سيمي فويال حاب يقول ماهيش
حركات سي دي سيمي فويال بصح دي فوا يكونوا كيما في العربيه يكون حركات شغل تشكيل بصح كيما الوا واليا حنا عندنا سي دي سون اوسي فوالا مي دي فوا يدخلوا لنا في الماد يدخلوا لنا فهمتيني فوالا مي ان فرونسي ils ont des voyelles carrément et puis c'est tout هذه لا ديفيرونس تاع اللغه فوالا اكزاكتومون بون هادو كامل سي كيما يقولوا حنايا جوست باش نقدموا الموضوع انا واش يهمني تتعلموا كيفاه تنطقوا ولادكم دونك اكرام جابت لنا على الاول الاساس هو النفس دونك تو سكي يلزم يتخدم هذا ما تقدريش تنسايه C'est un DIY, il sera 0 dinar. Il n'y a pas de raison, les mamans. Pas trop le laisser râler, mais il sera moelleux. هذا تاني يتطلب بزاف النفس. C'est le top هذا. Le top تاع Bon courage. ما قدرتش. أخي غير سهل. Merci. Vous pouvez avoir du coton et faire voilà. Et vous pouvez avoir aussi. Vous pouvez avoir aussi ça, par contre, alors on est Oula. Et après, نديرو الشمعة ماهيش عندي الشمعة اللي ما نستعملهاش في الكابيني هكذا كانت عندي هذيك الشمعة ماجيك تشوفي عليها تطفى تتباع تانيت ولا شمعة نورمال شمعة نورمال خلعتك كيولي اللعب الشمعة مع الأول يطفيها فور ومن بعد شاك فوا نبعدوها ونسيو نخليوه برك يتحكم برك في الهواء الفاسي بيقول تلعب برك داكور دونك باش ما نطولوش عليهم نبداو بالاصوات ولكن نفهمكم بلي كاين اصوات ثاني ابار تسحق النفس كاين تسحق لي زيكزارسيس ثاني تاع الشفتين هادو كامل سي دي بريباراسيون بري ارتيكولاتوار ما قبل النطق لازم الطفل يكون عنده قبل ما تنطقي الطفل لازم هادو يكونوا موجودين اذا لي ليف فو كي ساش pincer les lèvres étirer les lèvres faire un bisou avec du après vous avez joué avec la langue essayez toujours الطفل يطلع il faut vous assurer que la langue تاع الطفل تطلع تهبط تروح gauche droite comme ومن بعد elle peut faire la les fameux sons هادو كامل ملاح داكور يلزم ميم لعبي مع الطفل كي يكون عندك الوقت لا كاع شويه ما باش يتعلم هذوك الحروف الحنجريه اللي قلنا اللي تجي في المؤخره هادو والحلقيه هادو اللي تجي في يعني اون جينيرال دو طون كاع هذه الجمله هاد لي زيكزارسيس هاد التمرينات ينداروا بور بريباري فوتر انفون قول لي كاين دراري بلا ما نديرهم ويعرفوا نوبليي با المناغات وفتره تاع اللعب بالاصوات هذيك هي اللي يديرها الطفل سي اني يعني تجي هكا عند الطفل تلقائيا سبحانه بصح اللي ما قدرش واللي ما عرفش نعلمه اوني لا بور سا نبداو اذا بالحروف الشفويه اللي بلابيال لو فامو نضربو قال بابا قال ماما لا ناتور ا في كو لي دو سي دي بيلابيال دونك نتهناو واش قال بصح كاين دراري يستعملوا الغنه دونك يقولوا ماما باسكو يستعملوا الغنه يستعملوا النيف وكاين قالوا بابا ما يستعملوش نيفهم حتى ما كان سي تو ما كان نضربوا بابا ماما قال يحب نكتر اللي قال با سي لا ميم شوز وشنو فيها اكثر كيما يقولوا حبسنا النفس اكثر هذه نلقاوها بيان سور في الفرونسي بصح بيان سور انا نزيد نقولها برك ما تلقايهاش في الجدول بصح انا نزيد نقولها باسكو بي ça demande encore un pincement ba ça demande moins صح كاين تحبسي الهواء ومن بعد با généralement toujours on demande aux les enfants gonfler les joues c'est un exercice aussi qu'il faut avoir هكا با علاش الدراري كي نلعبوا بالنفس نسيو ندير لهم ومن بعد نديرو با اللي لازم يقول با يدير il va pincer plus les lèvres با remarquez elle est sourde d'accord خاطر الحروف ثاني كاين همسيه كاين سون سورد ما فيهاش دي فيبراسيون j'ai compris très bien donc
با با ما. وديروا l'idée comment. C'est tellement important. والطفل توجور تعطيلو يدو تجيبي يدو وتحطيه هنا قدامك وتبداي تفهميه بالحس باسكو نو بلو يشوف بصح لازم يحس ويدير لا ديدكسيون ويدير الاستنتاج. اللي يقلك الطفل ثاني يكون قاعد مرزن يركز هادو كامل لازم يكونوا. ومن بعد واش عندنا بيان سور كي كملنا لي بيلابيال في الاولين عندنا اوسي لي بالانفجاريه عندنا لي فريكاتيف حاب يقول التسريبيه كيما هي اللي قلناها حاب يقول ما تخرجش بهكا بطريقه شغل ما شي هكا فوالا ماشي عشان انفجار اكسبلوزيف. عندنا لو التصفيق فريكاتيف اوكي مي تطبق تخرج بالنفس هذه تخرج بالنفس شكون معك شوالبك دونك الشفتين بلا بيان سي بور سا تلقايها في الجدول. ومن بعد تجي قدامها لا شتو لا نازع اللي قلتها ما ومن بعد جات هذيك لا سيمي فالي اللي قلت لكم عليها وا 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 اسكو شويه كاين ولا ما كاينش غير هما وا وشنو يليق على قبيله قلت لكم لي لاف تقوليها علاش لي لاف قلت لكم لازم الطفل يعرف يلعب لي لاف تاعو يدورهم وا لازم تشوربوا يا لو كان توجور تشديهم باسكو كاين داير ما يعرفش دونك حكمي له شوربوا طميهم له قولوا له قول بعد يجي هو داكور. دونك دوك تكملوا لا بيلابيال لي بيلابيال راح نديرو انتردونتال. انتردونتال معناتها اللسان يخرج شويه من السنين. الاصوات اللي مكتوبين هنا هما الض كيما المظله اللسان يخرج ض دونك علمي له توجور لسانه دابا يخرج فريمون في الوسط يعضوا ض ض ض فوالا. وعندك ث الض كيما الث سي فوز افي روماركي لسان يخرج بصح في الض كاين تفخيم سي اون فاتيك ف بالعقل ض تو ابوي كيما قبيله البا والبا ميم تيجو عندك تنفخوا شويه وي وبعد عندك لا دونتال حاب يقول الاسنان ت د شوف كيفاه سنيك هما سي اون باريير سي بور سا لازم تسني. وعندك الض كيما تاع الضفدع وشنو ما يخرج بزاف. وعندك ثاني ابار ذا عندك طا وماركو باللي الطا كما عندنا غير في الفصحى ما عندناش يعني في العربيه ما عندناش في الفرنسي طا واش يلزم لك شويه لسان ثاني نحبط من فوق يطلع هكا طا بصح كاين ثالث تحبي لا تكري كاين الاسنان وي طا بصح اللسان ماشي خارج بزاف ماشي كيما الض طا غير شويه غير الشوط تاعو داخل غير شويه برك طا على سي بور سا كيديروا تا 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 تا. انا كنحب ندخل التا والدا نلعب بهم في زوج الدراري بزاف ندير لهم هكا يقولوا د د د د د د د بعد تا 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 بعد تا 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 سي بريسك ميم شوز بزاف كيف باش يفهموا لا ديفيرونس. الدراري اللي ما يسمعوش مليح هنا اللي يتخلطوا علاش لازم يشوفوا باسكو سي دي تري ديستينكتيف الهمسيه لي سورد يبقى الشوفان مليح والمسان وسي مليح يعاون. في دي سيفلونت تصفيريه السنان توجور في الوسط لو سوفل يخرج فريكاتيف تسليبيه يخرج بلا عقل يخرج كيما دوك نديرو شويه هكا صو هنا خرج على مره صو صح يخرج بالعقل خرج دقيق وبالعقل بالعقل يخرج الهواء في الوسط ولسانك لتحت ويخرج بلا عقل بصح كنقولوا قول صا سي لا ميم شوز بصح واش يدير صا دونك تو في لو جيست صا
والصا دونك ما نعرفش نقولوا يا نعرفوا نقولوا الصا وديري توجور لازم الطفل يفهم بلي هاد الاصوات اون بو لاكومباني افيك حركه تعاون بزاف الطفل كيفاش كوم سيربون هذيك دير لهم سيربون جو ديكوفر دي ومن شوز بعد كاين اصوات كيما الغنيه نديرو حتى با هكا ندير لهم لي فوالا باش نزيدو ندعمو بالحركه باش يفهمها مليح لازم يحسوا باللي في الزا كاين اون فيبراسيون كاين اهتزازات واللسان ماهوش كيما في الصا يخرج غير في الوسط في الزا ماشي في الوسط يخرج ان بو بارتو اللسان لتحت وهو واش يعمل يهزز كوم سيك لسانه شويه يرعد شويه ليجيرمون ما تخلوش يخرج ما يخرجش خليه شويه ليه باش يدير هذاك الاهتزاز داكور بصح يشترط كل يوم يشترط كل يوم نفس داكور سوبر ماشي من اول حصه بيان سور يتعلم مش تحمل نهار ديرهم لا كل يوم حاجه وكي ديري السا ما ديريش الزا اللي يتشابهوا ما ديرهمش كيف خدي رايي باسكو يتخلط لونفون خليه حتى يسجل مليح باش تعاود ديري يبداو كيما انت بديتي لا فيديو بالنا والبا لوجيكمون سي سور نو بصح حنايا هادو انا حطيناهم كامل يبداو لوجيكمون بالتستيف هذا بصح ماشي اليوم درت السا وندير الزا وندير الصا ونديرهم كامل نو ديري السا بعقلو خليه يومين 3 ايام حتى يتعلموا ومن بعد يتعلموا السا ومن بعد يتعلموا انا دوك نعطي غير المخارج المخارج يدوهم كل يوم بروت حاب يقول بالسكون ما تقوليها لي سا ما تقوليها لي سو ما تقوليها لي سي باسكو هكا يدخلوا لي فوايال يدخلوا الحركات يولوا دوبل سون ما نسحقوهاش هادو كامل كي تعطي غير المخرج ومن بعد نبداو نسقموا فيهم باش يبدا يهضر بهم داكور بخي افوار في لو سا لو زا لو سا نروحوا نكملوا برك حاجه نروحوا لي بالاتال تاع الحنك دونك عندك لو فامو توجور نقول للدراري كي ما يعرفوش الجا نديرو هكا لا ماشور بيان سيري تشا شتي هذاك الهواء داكور داكور خير كي تقولي قلت لكم يكون بروت خير داكور ميم كي نغلط مره ثانيه باسكو ديكسبليكي نقول جا مي اون فيريتي سي اس داكور داكور ملي تبدا لا فيديو نتوما تركزوا لي على السكون ب داكور سي تري امبورطون خير يتعلمها خير ويعرف المكان تاع النطق تاعها احسن داكور مرات عندي دراري نعطيكم دي زاستوس عندي دراري ما يقدروش j'aime bien comment tu as bien respiré oui moi je هدرتي après tu as fait comme très important la respiration parce que نجبدوا المحور دابور بعد بزاف اللي نحضروا ديري في بالك باللي الجا دي فوا نقدر نجيبو بالدا كيفاش ندير نعطيكم دي زاستوس تاعي نقول تمتم je fais une rapidité زير اكثر c'est presque خرج الجا ouais ça réussit à tous les coups ça réussit ça c'est des astuces de minute ستي سمية qui travaille les astuces تاعها c'est cool après vous avez le اليوم tu nous fais plutôt une surprise à toi d'accord ديري لنا هذاك le son ça réussit à tous les coups ما يعرفش يقول شا تعرفي تقولي دير ويش فبلي قال له ولا هو منين يخرج هو محكي في الوسط ماشي بانش لانتمون من الوسط الوغ توجور علمي وليدك يبدا وخليه يمس تري امبورطون اوكي ومن بعداتيك لي فيلير Ça me rappelle les enfants qui me disent on va l'éthique. Bon, عندنا لو شتي كيف راه وجا انا بغينا نروح لها صح واش عندك شويه الشط تاع اللسان
شد الاخر ماشي الشط بلوتو الاخر تاع اللسان كاين واحد العضله هنا عباكم باللي كامل هادو تاع المؤخره يشترطوا مؤخره اللسان تاعنا تكون قويه سي بور سا دي فوا يفو تكون قويه هاد العضله الديبي تاعها ولا فان تاعها ممكن شك تحسيها يا غماركيتي اللسان تاعك من الاخر يطلع شويه كاش باسكو ديري الهواء واش لقيتي ما لقيتيش الاخر تاع لسانك يباري ويمس لو بالي يمس الحنك صح ماشي الوسط تاعو لي كوتي مع الاخر تاو ماكي شغل دونك لي دو كوتي هادو لكن اللسان ماشي حاجه ما تخدم معايا والو اللسان لازم يكون قوي دونك لو ترافاي il faut travailler نلقاهم يريقوا ما يغلقوش فمهم بوك هكا يتقاهم زف هكا ما يعرفوش يغلقوا فمهم انا اون فوا اون كيني عطاتني اون ايدي قالت لي بون il y a des vibreurs spéciaux pour les massages ماشي كيما يديروا حايده j'ai rien contre les massages mais franchement il y a des enfants حكاو عليهم كي ولاو traumatisés وعندها الزرق وبنتها في حنكها زرقوا لهم truc non écoutez ça c'est faut pas trop dramatiser c'est des enfants il faut pas les traumatiser par contre il y a des vibreurs en principe qui font que les parties quand ça fait vibrer ça fait تزيد la sensibilité اذا لقيتهم نحطها لكم من بعد نفولو اليوم كاين وشنو هي elle a utilisé c'est une kiné elle a utilisé la brosse à dents électrique mais درتها في le sens inverse et elle a tout le temps elle a fait vibrer les régions كامل تاع la joue c'est intelligent elle est très non mais c'est une dame de l'ancienne génération تخدم يبارك عليها un grand bonjour à Warda je sais qu'elle m'entend pas mais voilà après on a après le cas on a le alors تكون نديروا la gargarie انا توجور ندير هكا نقول لهم ديروا هكا ماشي تشوفي فطفر قولوا خا لا خليه يدير هكا سي دي استيوس اوسي نشوفي داك الكلو avec un peu d'eau si ça peut réussir وعندك كنت voyez toujours brut هادو يجوا مع الاخر ما تقلقيش من 4 ans نورمال مازال ما عرفهمش مليح الطفل التارد هادو التارد سورتو شي سيرتان زونفون وشنو يفو ترافاي بزاف هاد دي بارتي علاقتك استعملي شويه العاب تاع لهنا اسيي علمي له يمس علمي له يحس داكور c'est comme ça que l'enfant il va sentir très bien excellent et après vous avez شويه لتحت انا باش نجيب القا جينيرالمون نجيب الكا كي نستعمل واش ندير لهم جينيرالمون باش يجيني القا ندير لهم هكا نقولوا لي هكا زير كيما دير الرجال يجيني تدير لو كان زيرو اكثر يولي القا فوايي سي دي استيوس اوسي un vrai travail انا اللي قاعده هكا اوكي نكتب لي هاشتاغ تاعي خليو لي تاك et après il y a la pharyngale c'est tout ce qui est c'est الحنجره libre هنايا وشنو جامي ديروا هاد لي دو سون اللي يتشابهوا en même temps باسكو تخلط الطفل هذا ما كان et vous avez la glottale qui est le dire la voix libre. Alors franchement pour moi la vidéo elle mérite des likes et des commentaires باش تلحق le plus de personnes possible يستفادوا plus de gens inchallah. On a donné les points d'articulation comment les articuler. La prochaine vidéo نديرو كيفاه نرتبوهم كيف يتعلم يديرهم في وسط الكلمه هنا عطيتهم له بروت حاب يقول درنا برك كيف يتستفوا كيف يتنطقوا من بعد تدريب والتدريب هو الصح معناتها هاد لا فيديو عندها اون دوزيام فيديو
ونبعثهم لي فيديو تاع اللونغاج كي درتي بزاف. دونك ريستي حتى لا فان نحط لكم لي ليان تاع لا فيديو لي فيديو دو لونغاج. مي فرانشمون elle mérite des pouces bleus et des commentaires باش تلحق le plus de mamans كيما انت استفدتي ماما وي انت اللي كتشوفي وعلمتي وليدك لايكي كومونت هكا لا ماما الاخرى اللي تسنى تلحقها. Les techniques هادو ils méritent d'être vus, sincèrement. On se retrouve بالجمعة في une prochaine vidéo. راح تكون question-réponse et on vous dit au revoir. Bye bye.